سلام البنات ومرحبا بكم معي اليوم في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم الطريقة كيفاش كنصاوبوا هاد الصدفة هذه كما كتشوفوا معايا ديال القفطان. هو هنا راه صوبت ال col ودرت ليه هاد الصدفة هذه. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم الطريقة ديالها. بسم الله على بركة الله. هنا عندي صدفة غير عادية، غير ديال القميجه كما كتشوفوا معايا، ما تكونش كبيرة بزاف، تكون غير صغيرة. هنايا عندي الحرير ضامته على 3 الشعرات كما كتشوفوا. بسم الله. كندخلوا الابره في العوينة ديال هنا. راه عندي هاد الصدفة هذه فيها 4 العوينات. غندخلوا الابره في العوينة الاولى، غادي نثبتوا الحرير ديالنا كما كتشوفوا معايا. من بعد ما نثبتوا الحرير غادي نبداو نحبكو. دائما الحرير ديالنا غادي يكون دائري بحال هكا. غادي تدخلي في هاد العوينة هادي الابره وغادي تجري، غادي تزيري. شفتوا البنات، يعني كنحبكو هذيك العقدة كنحبكوها. شفتوا البنات، هنايا كندخلوا الحرير دائري. هنايا درت 4 الحبكات في هاد العوينة الاولى. دابا غندوز للعوينه الثانية كما كتشوفوا معايا. دائما الحرير كيكون دائري باش كندخلوا الابره وسط منه كما كتشوفوا البنات. ها هاد الطريقة البنات. الثانية، ها الاولى، الثانية هي الثالثة، الرابعة البنات. غادي ندوزو للعوينه الاخرى اللي حداها. هنايا راه عندي هاد العقدة فيها 4 العوينات كما قلت لكم. هنايا خدمت الاولى، خدمت الثانية، غادي نخدم الثالثة دابا. ها 1، ها 2. هنا كنخدم معكم غير بشوية باش تشوفوا وتركزوا معايا مزيان. ها الثالثة، الرابعة. صافي هنايا بقات لي غير عوينه وحده كما كتشوفوا معايا. خدمت هاد الاولى وهاد الثانية، هاد الثالثة. دابا غادي نخدم هاد الرابعة هادي. جوج، الثالثة، الرابعة. صافي البنات. هنايا من بعد ما كملت هنايا هاد الاخرة هادي صافي ساليته. غادي نشد في هاد الراس ديال هاد الاولى اللي درت هنايا، اللي خدمت الاولى. غادي نشد في هاد الخدمة الاولى في هاد هنايا. غندخل الابره هنايا في الاول ديال هادي وغادي نجر مزيان. شفتوا البنات كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقة البنات. صافي دابا ساليت كما كتشوفوا معايا. هي هذه بهذه الطريقة هذه. صافي البنات. من بعد ما خدمت معكم العقدة كما كتشوفوا معايا، ها هي. من بعد ما خدمت معكم العقدة دابا غادي نلصقها في هاد القفطان اللي كملته. هنايا راه صاوبت ليه الكول وكل شيء. صافي بقات لي غير الصدايفه. هنا راه باقا ما كملتش هاد الطريزه. هنايا بقات لي غير هاد الصدايفه هادي غادي نلصقها كما كتشوفوا معايا. غادي نلصقها هنا. صافي البنات، هنايا بعد ما لصقتها شفتوا كيفاش كتجي. شفتوا البنات، انا راه لصقتها في الرانده ديالي كما كتشوفوا معايا البنات. طريقه سهلة ودغيا كتصاوبيها، يعني دغيا كتخدميها وكتلصقيها. شفتوا البنات كتجي الشكل ديالها زوين، ملي كتعمريها مزيان كتجي الشكل ديالها زوين. شفتوا البنات، كنتمنى تعجبكم الطريقة ديالو، وكنتمنى نكون فدتكم ويكون الفيديو خفيف ظريف عليكم. ما تنساوش البنات تدعموني وديروا لي لايك وتشتركوا معايا البنات، فضلا وليس امرا منكم. وشكرا بزاف البنات.